كانت هناك امرأة تصنع كل يوم عجينة كبيرة وتبيعها للصيادين والتجار لسد الشقوق التي تحدث في المراكب، وكانت تأخذ درهما واحدا مقابل العجينة التي تبيعها، ثم تشتري به طعاما لصغارها. في أحد الأيام ذهبت المرأة إلى الشاطئ لتبيع العجينة التي صنعتها، وبينما كانت تنتظر القارب جاء غراب وخطف العجينة من يدها وطار بعيدا. حزنت المرأة وبكت وقالت لربها: صغاري سيموتون من الجوع، لا أملك سوى هذه العجينة، لماذا يا رب سمحت للغراب أن يسرقها مني؟ ذهبت المرأة المسكينة إلى حكيم القرية وسألته: هل الله ظالم؟ رد عليها الحكيم: الله ليس بظالم. فقالت: إذن لماذا سمح للغراب أن يخطف العجينة من يدي وهو يعلم أنها الوسيلة الوحيدة التي أطعم بها أولادي؟ فقال لها: أنت لا تعرفين حكمة الله في تدبير شؤون العباد، انتظري قليلا فالله سيعوضك أضعافا مضاعفة، فهو يحبك أكثر مما تتخيلين. أثناء هذا الحديث طرق الباب 10 تجار وهم يهللون من الفرح، فسألهم الحكيم عن سبب فرحتهم، فقال أحدهم: كنا 10 تجار في عرض البحر، فاصطدمت مركبنا بأحد الصخور وحدثت بها تشققات، وبدأ الماء يتسرب إلى داخلها، كنا على وشك الغرق، فدعونا الله أن ينقذنا، ونظرنا أن يقدم كل واحد منا 100 درهم للفقراء إن نجونا. فجأة جاء غراب يحمل عجينة وألقاها لنا، فقمنا بسد الشقوق ونجونا بمعجزة. لقد جئنا إليك بهذه 1000 درهم لتوزعها على الفقراء. فنظر الحكيم إلى المرأة مبتسما وقال لها: تفضلي، الله اشترى منك العجينة ب1000 درهم بدلا من درهم واحد. اذهبي لتطعمي أطفالك، ولا تنسي أن تشكري ربك. فضلا ادعمونا بالإعجاب بالفيديو واكتبوا في التعليقات: سبحان الله.